هلا حبايب، اليوم التحدي بس انا واسودي. ابو اسودي ممنوع بعد يطلع بالتحديات. بسم الله. هذا مو ابو اسودي، هذا الجني ماله. ها شنو هاي؟ انت جابك؟ يلا قوم، ما تبقى قاعد، ممنوع. شكو هاي؟ اكو وحده تسوي لفات صيني. تاكلهم ثريد ذني شلون؟ هو بعد. اعطينا هاي، اعطينا هاي. احنا الثريد احنا. اعطينا عمي وعلي كارثة مال السودي. صوره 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 تحدي. صوره، اي. هاي مالتك، صلصتك هاي. ها اي والله، لان اليوم شنو؟ سوينا نوعين صلصات. صلصات، اكو اثنين بيهن صلصات، واحدة بيها mix. لا بس باع باع، وشلون تعرفون لا، الصيف ماما، بين؟ مو ليش هيك. بابا هيك؟ ليش؟ شلون تعرفون الصيف بين؟ تشوفون ثلج بالموضوع. اي والله، اعطيني كلينكس عيني، خلينا نمسح الميز. بابا مو هيك. نوني ترى يعرفين. شنو هاي؟ جولة. بابا لطلطه هي. شوية ما يصير، ما بابا، ما يصير. يصير. okay حبيب، ما يصير هيك. مطيني كلينكس، انا احتريت. هاك. انا رحت برا جبت سفينة. اي حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. عساكم بخير يا حلوين. ورجعنا شلونكم يا لكم. طيبين؟ هاي شنو؟ ليش كهرباء؟ الكهرباء جاي تطفي، ما ادري ليش. لطف، هاي اكو سحب زايد. مشتغل موتور. ها شوف ابو اسود شلون مشلوع قلبه. بسم الله. شوفون. هم تبل باذنجان سويت. مشلوع قلبه هاي، انا يعني هي هاي قاعدة تاكل خوش. بسم الله. ايوه. شو اسوي لك عمي؟ جوعانة تعبت. ده بس هذا وجهك مسحيه صاير بيك، هذا مو غدا عمي، هاي عبالك جاي الركض. هذا الصيف بعد. بسم الله الرحمن بسم الرحيم. الله. ونتذوق اول لفه. الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. هاي تخبر مالتي. لا هو كلها طيب، الصلصات كلها طيبة، ما اقول ليش؟ هو مسويها ترى كلها سويت انا، بس الصلصه مالته صارت لفه تخبل لين صلصته. اقول لك احنا لو نخلي الميز بعد هناك جو عمي على الحر هذا اي اختنقنا. والله. والله العظيم خليه على الاقل جوها هو مبرده طبعا الحرب ويا هي ما حكي. يا مال حكي. بسم الله. عمي بعدنا ما جاينا تموز واب، ايش راح يصير بينا لين يجي تموز واب؟ مخيف. مخيف. لا والطعم. ها عبال الجو. والله الطعم مخيف، طيب كلش طيب. هاي بعد اعتمدها. شوف شوف لك.